منو؟ هلو طيوف، هلو هلو هلو، شلونك؟ لما انا عازمتك على مقلوبة. مقلوبة؟ هاي شنو هاي المقلوبة؟ هاي التمن والدجاج والطماطم. هاي اللي يقلبونها بالصينية. هاي. إي، وانت اول تالي عازمتني، ايش حجب؟ تريد تموتين؟ تعال صدق تعال. اقول ليش؟ زين انا ويا من نجي؟ بس انت. لا ليش؟ خطية امي. شنو ما؟ هاي. ليش ليش؟ ما ادري، انا راسنا دايخ، ما اريد. كان راسنا دايخ، شنو امي تحكي هواي؟ ترى عيب هالحكي. ترى عيب. عيب عليش ترى. ساعة على امي. يهوى. امك. امي صيحت على امك؟ لا. أي. شو بهاي السوالف؟ انت منين جبت هاي السوالف؟ ولا تجي ولا هاي، انا بعد ما اعزمك. ليش؟ ما اعزمك ولا تجي، هذا الحكي. شو حكي هذا حكي؟ عم انت تحكين على امي وتريدين ما ازعل؟ أي، ما تجي بعد. انت هنا ما تجي. عمو ما اريد، حتى عزيمتك ما اريد، امشي روح يلا ولي في مال الله، bye bye يلا.